السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في لاشين ديالنا اي تي كورسز اتش اي اللي غيكون الموضوع ديالها والاهتمام ديالها هو شرح الدروس ديال الاي تي بصفة عامة، وبالخصوص الدروس اللي كيكونوا كيتقراو في الاو اف بي بي تي برونش تيمسير وبرونش تير اي. ان شاء الله اليوم غادي نبداو بشرح اول درس اللي غيكون الموضوع ديالو هو سيستم ديكسبلواتاسيون اوبن سورس لينكس. اول سؤال نقدروا نطرحوه هو à quoi sert un système d'exploitation? Le système d'exploitation, c'est un ensemble de programmes exécutés par le processeur central d'une machine informatique assurant la gestion de l'ordinateur et des périphériques. Elle sert l'interface entre le matériel hardware et le logiciel software. اوكي نشرحوا هذا السيستم ديكسبلوطاسيون. واحد المجموعه ديال البرامج كيكونوا عندنا في واحد البروسيسور ديال اون ماشين انفورماتيك، سوا بي سي سوا سمارت فون سوا تي ام، يعني دوك ديال البنكه هادي كي اسيري لنا لي جيستيون دو لورديناتور اي دي بيريفيريك، وعنده هو نقدروا نقولوا لانترميدير يعني الوسيط ما بين الماتيريال واللوجيسيال. اوكي لو سيستيم ديكسبلوطاسيون بيرميت دو كيجيري لنا لا ميموار، كيجيري لنا لاكسي او بيريفيريك، كيجيري لنا البروسيسور، كيجيري لنا الكونترول وكيكونترولي لنا الفيابيليتي دو سيستيم، كيجيري لنا لا سيكوريتي. من بعد عندنا لينكس. À quoi sert Linux? Définition de Linux. C'est un système d'exploitation de type Unix est un système multitâche, multi-utilisateur, multiprocesseur et multiplateforme. يعني لينكس واحد سيستم ديكسبلوطاسيون دو تيب يونيكس. يونيكس كان بشحال هادي قديم وكان فقط مود ليند كوموند، يعني كطابي فيه لي كوموند ما كاينش مود غرافيك. اما لينكس ظهرت فيه هاد القضيه ديال مود غرافيك. و لينكس ايت ان سيستيم ملتي تاش يعني نقدروا نديرو بزاف ديال لي تاش او ميم طون. مثلا نقدروا نكونوا كنكتبوا واحد الفيشي في شي ابليكاسيون ديال ليكرير، ونقدروا نشوفوا نسمعوا الميوزيك، ونقدروا نتفرجوا في فيديو او ميم طون. ملتي يوتيليزاتور هو انه يقدر بزاف ديال ليوتيليزاتور انهم يتكونيكطاو ولا انهم يكريو كونت في داك السيستم ديكسبلوطاسيون. ملتي بروسيسور هو انه سيستم كيقدر يجيري لنا بليزيور بروسيسور، يعني كيجيري لنا جوج ثلاثه ديال لي بروسيسور اون ميم طون. ملتي بلاتفورم هو انه يخدم ب بليزيور بلاتفورم، مثلا انه يقدر يخدم بواحد البلاتفورم اللي هي جرافيك، ويقدر يخدم بواحد البلاتفورم اللي هي ليند كومونيكس. il s'agit d'un logiciel open source، يعني لينكس هو open source libre ouvert et gratuit. يعني open source الحاجه اللي كتعوضها بزاف هو انه نقدروا نشدو الكود سورس ديال واحد ديستريبيسيون ونموديفيو فيه، يعني نقدروا نستبريميو شي حوايج ونزيدو شي حوايج ونديستريبيوها بواحد الديستريبيسيون ديالنا حنا، يعني نقدر الكود سورس ديالها تقدر تبدل فيه عكس ديال الويندوز. اوكي لينكس كونسيدي دوز انترفاس، الانترفاس جرافيك اي الانترفاس لين دو كوموند، وهادو هما بلاتفورم يعني بحال البلاتفورم، يعني انه كتقدر تخدم فيه بمود جرافيك يعني غير لي كليك، وتقدر تخدم به مود لين دو كوموند. هنايا هادي لابليكاسيون ديال الجرافيك ديالو هي سميتها غني، و لو نوايو هو اللي فيه لينكس، وجمعناهم وعطانا سيستم ديكسبلوطاسيون غنو لينكس. لي ديستريبيسيون اللي معروفين بزاف و كاين بزاف، انا اختاريت هادو. كاين دوبيان، كاين اوبينتو، كاينه فيدورا اللي هي غنبقاو نخدموا عليها حنايا في البراتيك، كاين الكالي اللي معروف في كيخدموا بزاف لي زاتاكور في لي زاتاك اللي كيديروا، وكاين الريد هات حتى هو كيخدم في لي زاتاك مي كيخدم في لي في داكشي ديال لادمينستراسيون دي سيرفر بزاف. من بعد غادي نهضروا على لي سيستيم دو فيشي في لينكس. من نعطيو بعدا سيستيم دو فيشي c'est un système d'organisation des données dans un mémoire de stockage. Par exemple disque dur USB تقدر تكون كارت ميموار. يعني سيستم دو فيشي هو اللي كينظم لينا
طريقه باش كنستوكيو لي دوني في واحد لا ميموار دو ستوكاج. Sous Linux, tous les fichiers sont organisés suivant d'une unique arborescence. هاد الحاجة خصنا نكونو عارفينها في لينكس. هو لينكس فيه واحد الحاجة اللي سميتها لاربوريسونس، يعني عنده لي فيشي ديالو بحال الشكل ديال الشجرة، يعني كاينة لا غاسين يعني جدر، ومن بعد متفرعين فيها لي سو ريبيرطوار هكاك بحال على شكل شجرة. لي تيب دي فيشي سو لينكس، لي تيب ديال لي فيشي اللي عندنا في لينكس. كاين فيشي نورمال دوني ستوكي سيغ لو ديسك دور، باغ اكزومبل فيشيي ايماج فيديو، يعني دي فيشي نورمال. لي ريبيرطوار ensemble d'informations permettant l'accès à d'autres fichiers. هادو لي ريبيرطوار. لي فيشي سبيسيال dispositif d'entrée sortie، يعني بحال تيرمينال او شي ليكتور. حاجه مهمه غنهضروا عليها وغتنفعنا في لي كوموند هما لا غولاتيفيتي دو شومان. عندنا دو في لينكس دو ماني سو لينكس il existe deux manières de chemin d'un fichier، يعني عندنا جوج ديال دو مانيير، جوج ديال الطرق ديال لي شومان. chemin absolu c'est la liste des répertoires traversés pour aller de la racine au fichier séparé par slash، يعني ديك سميتو هذيك لي اونتر لي غيومي سميتها سلاش. اكزامبل سلاش هوم سلاش حمزه سلاش ميوزيك. هاد الشومان ابسولي كنديروها ملي كنبغيو نديرو لو شومان كنبداوها من لا غاسين، يعني من الجدر من الفوق. كنديرو مثلا سلاش اللي هي لا غاسين، كندخلو للهوم، كاينه في داك الهوم كاينه وسط لا غاسين، كندخلو ليها كنلقاو واحد الدوسي سميتو حمزه. المهم هادشي غادي نفهمو من بعد. هادي شومان ابسولي كتبدا من لا غاسين. كاينه chemin relatif c'est la liste des répertoires traversés pour aller de répertoire courant où on se situait au fichier. يعني هاد chemin relatif حنا كنكونوا في واحد الدوسي، مثلا باغ اكزومبل نشدو ليكزامبل اللي الفوق، حنا مثلا في حمزه، حنا كنتواجدوا في حمزه، يعني بغينا نديرو واحد الشيمان غولاتيف ديال جاز، كنديرو ميوزيك سلاش جاز، هذا هو الشيمان غولاتيف ديالو ديال جاز. اما الا بغينا نديروه بالشيمان ابسولي غادي نديرو سلاش هوم سلاش حمزه سلاش ميوزيك سلاش جاز. ندوزو لواحد الحاجه حتى هي مهمه وغتنفعنا في لي كومون، اللي هي نوتاسيون سبيسيال. اوكي، هاد لي نوتاسيون سبيسيال كتبوهم ولا عقلوا عليهم، المهم غادي ينفعونا وغادي نحتاجوهم في لي كوموند وغنخدمو بهم. هنا داير لكم السميه ديال الريبيرطوار وداير ليه النوتاسيون اللي كتقابلو في لا كوموند. مثلا باش الا بغينا نمشيو نمثلو لا غاسين الريبيرطوار راسين كنديرو سلاش. الريبيرطوار بيرسونيل كنديرو هذيك كتسمى تيلدا. ريبيرطوار كورون كنديرو ان بوين، يعني نقطه وحده. ريبيرطوار بارون اللي هو كيكون من فوق داك الريبيرطوار اللي حنا فيه كنديرو دو بوين، جوج نقاط. جينيراليتي يعني هنا واحد لو تيرم، هاد لو تيرم هادي غنبقاو نشوفوها بزاف في البدايه قبل ما نكتبو، يعني ملي كنبغيو الكوموند نبغيو نكتبو الكوموند كتكون هي قبل من لا كوموند. كتلقى هذيك معقوفه لينكس اروباس كورس، هادي هنا تيلدا كتكون غالبا باغ ديفو ديما تيلدا، وكنديرو معقوفه وكنديرو دولار. راه نشوفو شنو كتعني كل تيرم هنايا. اوكي، البروميير اليمون اللي هو لينكس هو لو نون ديوتيليزاتور، يعني السميه ديال ليوتيليزاتور اللي مكونيكتي. اروباس هي ان سيباراتور. كورس اللي هو الدوزيام تروازيام اليمون اللي دوزيام اليمون يعني مكتوب هي اي لو نون دو فوتر ماشين، يعني السميه ديال لا ماشين ديالك، السميه اللي عاطي لا ماشين ديالك. هذيك تيلدا كتجي من بعد كورس، كتكون ديما كتانديكي لينا لو ريبيرطوار او فو سيتوي، يعني السميه ديال الريبيرطوار اللي حنا فيه. مثلا هاد تيلدا شنو قلنا هنا الفوق كتعني هي الدوسي بيرسونيل، يعني الا كان شي دوسي سميتو ميوزيك في داك الدوسي بيرسونيل ودخلنا ليه هنا بلاصه تيلدا غادي تكون ميوزيك. اوكي، هاد الدولار شنو كتعني لينا؟ دولار انديك فوتر نيفو دوتوريزاسيون، يعني كتعطيك النيفو ديال لوتوريزاسيون ديالك. كاينين دو تيب ديال لوتوريزاسيون،
كاين لوتوريزاسيون ديوتيليزاتور نورمال كنافيشيوها بالدولار، وكاينه سميتو كاينه دياز كتافيشي لينا كتعطينا لوتوريزاسيون ديال الروت، يعني بحال ان ادمينستراتور. المهم حتى لهنا ان شاء الله كينتهي الدرس ديالنا الاول، و ان شاء الله في الدرس الثاني اللي غادي نبداو في لي كوموند. وشكرا. Raindrop, drop top, top smoking, no cooking the hot pot. Fucking on your bitch, yeah, that. Cooking up, open the park pot.